الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. أيها المشاهد الكريم، في الحلقات السابقة تحدثنا عن السلام النفسي والسلام الأسري، واليوم بحول الله وقوته نبدأ سلسلة حديثنا عن السلام المجتمعي، ونحاول أن نبرز المنهج الذي وضعه الإسلام لإقامة مجتمع آمن يسوده السلام والمحبة. وأول الأمور التي نتكلم عنها والتي جعلها الإسلام ركناً أصيلاً وعاملاً مهماً في أمن المجتمع وسلامته نشر ثقافة التسامح والعفو. نعم، إن أمتنا اليوم في حاجة ماسة إلى هذا الخلق العظيم، لا سيما ونحن نشاهد في هذه الأيام ظواهر مؤسفة من التقاتل والتخاصم والمشاحنات بين المسلمين. لأجل ذلك كان لابد أن نذكر أنفسنا بهذا الخلق العظيم، خلق التسامح والعفو. أقول: ما أجمل الإنسان وما أعظم خلقه إذا تحمل كلمة سيئة من غيره، أو إذا عفى عمن أخطأ في حقه، فالعفو فضيلة يحبها الله ورسوله. يقول تعالى مخاطبا نبيه وحبيبه صلى الله عليه وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. ويقول سبحانه وتعالى: ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من مال وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. وهنا نأتي إلى سؤال مهم، وهو: كيف يمكن للإنسان أن يتحلى بهذا الخلق العظيم، لا سيما وأنه أمر صعب على النفس؟ فالبعض يقول: كيف لي أن أتحمل كلمة سيئة من غيري؟ أين كرامتي؟ أين رجولتي؟ هنا نقول: هدئ من روعك أخ الإسلام، هناك أمور وعلاجات تساعدك على ذلك. وأولها أن تعلم أنك بهذا الخلق تتخلق بخلق الله عز وجل، وبذلك تكون عبدا ربانيا يسير على نهج الله ووفق مراده. فالله عز وجل يقابله الناس بالذنوب والمعاصي، ومع ذلك يعفو ويصفح. إذا كان هذا حال الله عز وجل مع عباده، فلماذا لا يكون هذا حال بعضنا مع بعض؟ لماذا يتصيد كل واحد منا الخطأ لأخيه؟ انظر إلى حال المولى سبحانه وتعالى كيف يعامل عبده حتى تتعلم العفو. يقول سيدنا عبد الله بن عمر: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله عز وجل يدني عبده المؤمن فيضع عليه كنفه ويستره، ثم يقول: عبدي أتعرف ذنب كذا؟ أتعرف ذنب كذا؟ فيقول: نعم يا رب. حتى إذا قرره بذنوبه ورأى في نفسه أنه قد هلك قال له رب العزة: سترتها عليك في الدنيا وأنا اليوم أغفرها لك. والعلاج الثاني لك يا من تعتقد أن في العفو إهدارا لكرامتك أو انتقاصا من رجولتك، أن تعلم أنك بذلك تتخلق بخلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقل لي بالله عليك، هل ستتبع وتقتدي برسول الله أم ستتبع هوى نفسك؟ نعم، كان خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم العفو. فالسيدة عائشة تقول: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا أن تنتهك حرمة الله عز وجل فينتقم لله عز وجل بها. كذلك أخي المسلم، من الأمور التي تساعدك على التحلي بهذا الخلق العظيم أن تتذكر عظم الجزاء الذي أعده الله لأهل العفو والصفح. فالله عز وجل يقول: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
فالجنة موعود الله عز وجل لأهل العفو، وهذا ما أخبرنا به رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يرويه سيدنا أنس، يقول: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم جالس إذ ضحك حتى بدت ثناياه، فقال سيدنا عمر: بأبي وأمي ما أضحكك يا رسول الله؟ قال: رجلان من أمتي جثيا بين يدي رب العزة سبحانه وتعالى، فقال أحدهما: يا رب خذ لي مظلمتي من هذا، فقال الله عز وجل للظالم: رد على أخيك مظلمته، فقال: يا رب لم يبق من حسناتي شيء، فقال الله عز وجل للطالب: لم يبق من حسناته شيء، فماذا تصنع بأخيك؟ فقال: يا رب فليحمل عني من أوزاري. هنا يقول رب العزة للطالب: ارفع بصرك فانظر في الجنان. فقال: يا رب أرى مدائن من فضة وقصورا من ذهب مكللة باللؤلؤ، لأي نبي هذا؟ أو لأي صديق هذا؟ أو لأي شهيد هذا؟ فيقول رب العزة لمن أعطى الثمن: قال: ومن يملك ذلك؟ قال: أنت تملكه. قال: بما؟ قال: بعفوك عن أخيك. فقال: يا رب عفوت عنه. فيقول رب العزة: خذ بيد أخيك وادخل الجنة. هنا يقول رسول الله: اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، فإن الله عز وجل يصلح بين المؤمنين يوم القيامة. ما أحوجنا إلى هذا الخلق الرفيع حتى تهدأ الأمور وحتى يأمن المجتمع ويسلم. نسأل الله العلي القدير أن يجعلنا من أهل العفو والصفح، وأن يجعلنا من الكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.